أشواطة جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة شبابية بامتياز الخبر من قلب الحدث. Mesdames et messieurs, soyez les bienvenus à cette conférence organisée par le Bureau des stagiaires de l'Institut spécialisé de technologie appliquée Cité de l'air El Jadida en collaboration avec la direction et le corps enseignant de cet établissement. Suite à l'événement international de la COP22 qui se déroule actuellement à Marrakech et vu l'importance majeure de cet événement, notre bureau de stagiaires a décidé d'organiser cette conférence sous le thème de l'atténuation aux effets du changement climatique et l'innovation en matière d'adaptation. احنا اليوم في هاد الندوه اللي تنظموها الطلبه ديال مركز التكوين ديال حي المطار اللي داخل في اطار ديال هاد لا كوب 22 دونك هاد النهار ولا هاد العشيه دازت في حقها ممتعه لحقاش كيبان لك بان الشباب يهتم بالشان المحلي وخصوصا بالبيئه وانهم يعطوا اقتراحات وتعطوا شي حاجه مزيانه للمدينه ماشي المدينه الجديده ولكن لخدمه البيئه ديالهم دونك هذا النهار انا بحق اللي جاتني مزيانه واللي عجبتني في هذا الشيء كامل هو ان الطلبه بريزونطاو واحد لابليكاسيون اللي لابليكاسيون اللي هو الا تخدمت مزيان ودارت غتكون مهمه بزاف لنا حنا في الجامعه وخصوصا في تسيير ديال هاد القطاع ديال النظافه ديال المدينه الجديده على لافيرونمون ديالنا غادي نهضروا على البيئه ديالنا اي ابري حتى حد ما غادي يعقل مازال على البيئه ولا يعقل على شي حاجه يلا سي بور سا جو فيت كونتر اي اون بلوس دو سا جيمري بيان كو ما يكون شي حاجه لي تومبورير كيف ما قلت ياك ماشي غير حيت مدينه وحده كانت فيها الكوب وغادي يجيو ليها الناس كتام وناس مشهورين وناس معروفين بزاف سو كون دوا لا نيتواي اون دوا فير كيك شوز دو بيان لديك الفيل اهتمينا يعني وعطينا اهميه لهاد ليفينمون هذا ولا هاد ليفينمون ديال لونفيرونمون ايمانا منا بالعمل يعني اللي تيقوم به المغرب يعني ماشي جا الملك محمد السادس نصره الله ويعني تحت الرعايه الساميه ديالو يعني هاد تنظم هاد لاكوب 22 عندنا في المغرب اللي هو لاكوب 22 اللي هو اسم مختصر ديال مؤتمر الامم المتحده للمناخ يعني ايمانا منه يعني بالاهميه ديال هذا كيف ما قلت قبيله في المداخله ديالي باللي حنا امام تحدي باش نخليو الاجيال اللي جايه مورانا نخليو لها خلى اسباس فين تعيش كيف ما تحنا الناس اللي قبل منا خلاو لنا اسباس فين نعيشوا علاش لا تحنا نخليو لهم ونحاولوا ما امكن يعني نحدوا من الظاهره ديال التلوث اللي بصراحه Avant tout, mesdames et messieurs, je voudrais remercier profondément nos invités d'honneur, la direction, le corps professoral, ainsi que les stagiaires pour les efforts qu'ils ont déployés pour la réalisation de cette bonne manifestation, sans oublier la presse à Chouaka. <t'->